المعقول بدا، ها المعقول بدا. هذاك البوال اللي كتعرفوا بان متتبعينا الكرام اللي قام بالتبول داخل ارضية الملعب، المحكمة اكيد ديالو اليوم متتبعينا الكرام تعرض امام القضاء. هادشي اللي غادي نحاولوا نشروه معكم بتفاصيل. شي بنادم الاخوان والاخوات اللي كيقلب على بعض الكوارث، شوف معايا فين كيوصل، شفتوا معايا فين كيوصل. دابا غادي نحط لكم واحد جوج الصورات، الصورة ديال هاد الشخص هذا والصورة ديال اليوتيوبرز الامريكي. شوفوا معايا وركزوا معايا، اليوتيوبرز الامريكي فين داير يديه. شوفوا معايا اليوتيوبرز الامريكي فين حاط اليدين ديالو، غادي يبان لكم في واحد المكان اللي هو لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مكان للاسف، انا كنقولها مكان للاسف متتبعينا الكرام. اذا هنا كيتطرحوا علامة الاستفهام، كيفاش وصلت بهم الدرجة لهاد ال niveau كامل؟ طلقوا لينا ولدنا، طلقوا لينا ولدنا. هاد خينا هذا اللي دار معاكم هاد ودار يديه في هذاك المكان اللي هو غير صحيح، علاش تعاملتوا معاه وبغيتوا تفرشخوه نتوما وتدقدقوه؟ واش بالفعل لان على الالترات اللي ما بغيتوش يصورهم، ولا على لان من طبيعة الحال على ديك الطريقة اللي دار بيديه هكاك؟ دابا هنا علاش ما كتقولوش الحقيقة؟ علاش ما ناضوش جرائد الكترونية ونشروا داك الصورة؟ علاش الاعلام ديال الجزائر، ديال زريبه الجزائر، علاش ما تكلمتوش؟ انا بغيت غير نعرف علاش ما تكلمتوش على هاد الصورة هادي وعلى هاد الفيديو هذا. عندنا الفيديو في قلة الحياة، كارثي بالمعنى الكلمة. هادشي متتبعينا الكرام اليوم حيرين الا لانهم كيتشفاو في المغرب، كيتشفاو في المغرب. تسناو 50 سنة اخرى، 50 عام اخرى باش تديو كاس افريقيا، تسناو كذا تسناو كذا. هادشي ما كي باش تعرف بانهم هاد الناس الهدف ديالهم، رغم لان حنا كنا كندعموه في 2022 في قطر، دعمنا الجزائريين وكنا كنشر، انا عندي منشورات كاع على ال page ديالي فيسبوك، كنت كندعم الجزائر لان خلال المباريات ديالها في كاس مونديال 2022 كنت كندعموها، ولكن اليوم صبحوا كيتشفاو. المهم ما عليناش، حنا المغرب ديالنا او المنتخب المغربي او المغرب فاز بكاس افريقيا. غادي تقولوا لي علاش فاز به؟ شتي باش فزنا بهذا التنظيم هذا، حنا فزنا بكاس افريقيا اكثر من كاس افريقيا، غير لانك باش تكون عندك تنظيم تخلي العالم منبهر والعالم يتكلم، ما كاينش شي حاجة ديال الكراطه في قلب ال terrain، ما كاين لا بنيه تحتيه يعني هشه، ما كاين حتى شي حاجة، لان اكيد اللي غينشرها هاد الاعلام ديال الزريبه ما لقاوش. دابا باش نوصلوا معكم الفكرة وتكون عندكم الفكرة واصله، علاش نتوما يوتيوبرز شفتوا كيفاش داير واحد اليوتيوبرز؟ من طبيعة الحال المغاربة كلهم شافوا بان الطريقة اللي دار ناضوا فرشخوه ما خلاو ما داروا فيه. واش حنا في المغرب ضربنا هاد اليوتيوبرز ديالكم؟ واش حنا في المغرب ضربنا هاد اليوتيوبرز ديالكم اللي داروا هاد الكارثة كلها؟ حتى شي واحد ما تآذى، حتى شي واحد ما تضرب، حتى شي واحد ما تآذى، حتى شي واحد ما تقاص. هادشي شنو يعني؟ القانون كيدير الخدمة ديالو. هؤلاء الاشخاص داروا غلط، ارتكبوا اغلاط، يجب لان الاعتقال ديالهم والمعاقبه ديالهم، هذا الحقيقة. اذا احنا اليوم كنقولوا اليوم ما يمكنش نقولوا بان شي حاجة من غير هذا الشيء، لان فعاود نتوما تطالبوا بالاعتقال وتطالبوا بالمحاسبه. انا كنقولها، طالبوا بالمحاسبه ديال هذا الكرغولي ديالكم وتقولوا بان اكيد خصو يتحاسب. ايضا كتقولوا بان نطلقوا ولدنا، اطلقوا ولدنا راه ما دار والو. ولكن هادشي اللي درتو مع اليوتيوبرز الامريكي بيني وبينكم غادي يتكرر لكم ان شاء الله بحول الله، لان في 2022. مع ترامب. ترامب راه ما غاديش ينسى لكم هادشي، وعقلوا على هذا الكلام اللي كنقول لكم بالحقيقه. ترامب راه ما غاديش ينسى لكم هادشي. اذا كما تبغيوه لراسكم خصكم تبغيوه لناسكم. نتوما ما بغيتوش بان هاد ال youtubers هذا لان يدير قلة الحياة. حنا براسنا ما عجبناش الحال، انا براسي ما عجبنيش الحال، حشومه لان يدير داك الطريقة قدام الامهات الجزائريات وزيد وزيد. ولكن المصيبة الكبيرة هو فاش كنشوف بانكم نتوما ما عندكمش، ما كتبغيو، ماشي داكشي اللي كتبغيوه لراسكم كتبغيوه لناسكم، بالعكس نتوما منافقين. اذا هذا الشخص هذا متتبعينا الكرام بالفعل لان اليوم داز في المحكمة، اكيد المحكمة غادي تقول الكلمة ديالها، القضاء المغربي غادي يقول الكلمة ديالو، القضاء المغربي غادي يقول الكلمة ديالو. بطبيعة الحال ما كاين، حنا المغاربة ما كاينش اللي اداه، ما كاينش اللي قص فيه، ما كاينش اللي ساء ليه، الا القانون دار الخدمة ديالو في اطار القانون المعمول بها دوليا. اذا شكرا لكم الخوت، نتمنى لانكم تهبطوا التعاليق وتخليوا لنا الاراءات ديالكم والتعليقات ديالكم الجميلة بخصوص الموضوع. اشنو بان لكم في هذه الكارثة اللي داروا البارح هاد السنغاليين؟ راني مبغيتش نخلط لكم هذا الفيديو لان عندي مقاطع فيديوهات كارثية ديال هؤلاء الاشخاص، زيد عليهم هانيكا على كيفاش ناضوا كيتهجموا، لان هذا الشيء اللي قاموا به هاد الناس بيني وبينكم فكرونا في الجزائر، فكرونا في الجزائر، نفس الطريقة نفس ال service اللي داروا معنا البارح هاد الاشخاص المتتبعين الكرام. للاسف الله يدير شي تاويل الخير. شكرا للمغاربة على الدعم ديالكم لهذا الفريق الجميل، الحمد لله لان قام بالواجب، دار اللي عليه، تقاتل حتى ال finale، ما كتبش كاس افريقيا، ان شاء الله يكتب كاس العالم. غير هو وليد الركراكي هاد المرة ما تبقاش تواعد، انا غندي، انا اللي غندير، انا اللي غندي كاس افريقيا، انا اللي فين هو هاد كاس افريقيا؟ ديتي لينا شي كاس افريقيا ولا غير داوي خاوي؟ خوت تهلاو لي فراسكم، مع السلامة، الى اللقاء.